أشعة اللازر في مجالات متعددة نظرا لخاصيتها البصرية والطاقية، ومن بين هذه الاستعمالات توظيفها لتحديد الأبعاد الدقيقة لبعض الأجسام. لقياس القطر الدي لخيط رفيع ننجز تجربتين تاليتين. التجربة الأولى نضيء صفيحة بي بها شق عرضه أ، إذا قلنا كنديرو الإضاءة الأش واحد الصفيحة بواحد المنبع ديال اللازر عنده طول الموجة لوندا، وكيكون واحد الصفيحة أو واحد تيتسمى الحاجب ولا الحجابي بلوتو ولا واحد الجدار فيه واحد الشق أ، بحيث أن الشق خصو يكون عندي شنو هو باش توقع دايرة الحدود خاص يكون أصغر. إذا كان هذا الشق أصغر من لوندا فإن دايرة الحدود كتكون عندنا ممكن. دونك عندي هنا الشاشة المسافة هذا عرض الشق أ سموه 8 أ1 سي بون. يلا دونك بها شق عرضه أ1 بإضافة أحد اللون طول موجته لوندا منبعث من جهاز اللازر، ثم نضع الشاشة على بعد مسافة 0.6 متر من الشق، فنشاهد على الشاشة مجموعة من البقع الضوئية بحيث يكون عرض البقعة المركزية L1 يساوي 4.8 سنتيمتر. أولا نقول الشكل وأتمم مسار الأشعة الضوئية المنبثقة من الشق وأعطي اسم الدائرة التي يبرزها الشق. إذا قلنا ملي تيكون عندي بهذا الشكل ملي تيكون عندي ديجا أشعة ضوئية كثيرة. دونك ملي كيدخل الشعاع الضوئي من هنا شنو كيدير؟ إذا كان عرض الشق أ صغر طول الموجة لوندا فإنه هاد الأشعة اش كيوقع لها؟ كيوقع لها الانحراف. وهاد النقطة كتنحرف وكتعطينا بقعة مركزية مضيئة، يعني بنفس اللون ديال البقعة المركزية أو ديال اللون الضوئي. هذه البقعة مركزية. البقعة المركزية تكون مضيئة وتكون جنبها بقعة مركزية مظلمة. من بعد كتجي بقعة مضيئة مظلمة. دونك كيكونوا بقعة مركزية مضيئة وداكشي اللي في الجناب ديالها مظلمة، وتيكون داكشي سيميتريك. دونك يعني داكشي هذا مماثل، يعني عندي بقعة مركزية مظلمة مظلمة انسي دو سويت على حسب ثاني عرض الشق كيفاش داير. إلا كان عندي مثلا هذا هو المنبع ديال اللازر، جاي واحد الضوء نلقى واحد الشق بهذا الشكل والشق أفقي. إذا كانت الشاشة قدامي كيكون الشق عمودي، يعني تيكون بهذا الشكل. دائما تيكونوا متعامدين. إذا كان هذا رأسي فإن هذا تيكون أفقي، والشق أو هذا الحالة الثانية هو إلا كان عندي الشق أفقي فإن الشق أو الشق اللي نحصل عليه رأسي، يعني تيكون عندي هنا أفقي والشق تيكون رأسي يكونوا متعامدين. إذا كان الشق أفقي أو رأسي تيكون الشق اللي كنحصل عليه عمودي، إذا كان الشق أفقي فإن الشق تحصل عليه رأسي. صماش مزيان. دونك عندي دي هنا هي 1.6 متر، وبالتالي هذه هي الشق ديالنا السؤال رقم 1. إذا عندي هنا اش؟ هذه هي عرض البقعة المركزية L1. في هذه الحالة عرض البقعة المركزية L1. صماش مزيان. إذا السونتر أو ديال البقعة المركزية كيشكل لي مع أحد طرفي البقعة المركزية كما درنا في السؤال الآخر، مع أحد طرفي البقعة المركزية واحد الزاوية كتسمى ثيتا، كيتسمى الفرق الزاوية. ثيتا فرق زاوية. الوحدة ديالو شنو هي؟ الوحدة ديالو هي راديان.
إذا تعطينا دائما واحد الفرق الزاوي تيتا، الزاوية ديال أول الوحدة ديالو في النظام العالمي هي يلا. دونك تبان مزيان إلا كان هذا الطول كله هو L1، فإن المسافة هذه غتكون شحال؟ هي L سور L1 سور سي بون. إذا هذا الطول هو L1 وهذه المسافة هي L سور. دونك إلا اعتبرت هذا المثلث هذا قائم الزاوية في O، هذا صافي هذا المثلث هذا، فإن هذا المثلث قائم الزاوية فين؟ أو هنا. دونك هذا إذا اعتبرنا هذه الزاوية تيتا فإن الضلع هذا من هنا لهنا اش كيتسمى؟ هو المحاذي، متفقين؟ وهذا هو المقابل. دونك المحاذي في الحالة شنو هو؟ هو الدي. المحاذي الطول ديالو هو دي، والمقابل شنو هو؟ المقابل هو ال سور دو. إذا بغيت نحصل على الكوسينوس غادي ندير المحاذي على الوتر، إلا بغيت نحصل على السينوس غادي ندير المقابل على الوتر، إلا بغيت نحصل على الطونجون غندير المقابل على المحاذي. إذا لاحظتوا مزيان إلا غادي نخدم بالكوسينوس ما عنديش هذه المسافة هذه باش ندير مثلا المحاذي على الوتر. إلا بغيت نخدم السينوس ما غاديش ندير هذه المسافة على الوتر، الوتر كذلك مجهول. إذا اللي عندي فيهم معروف هو الطونجون، لأن السينوس معروف هو ال 1 سور 2، والكوسينوس معروف اللي هو دي. سامارش. دونك ممكن نخدم بالعلاقة ديال طونجون تيتا يساوي المقابل اللي هو L1 سور 2 على المحاذي اللي هو دي. فهم؟ مزيان. شنو قال لي في الشرح وفي السؤال؟ غادي نديرو شويه التفكير باش يجينا التمارين ساهل. دونك قلنا الا بغيت نحدد عندي تجريبيا هذه زعما كاينه في الدرس ممكن نخدم بها تجريبيا، لا ديمونستراسيون حتى ديريكتومون. تجريبيا كنثبتوا ان تيتا توجور ايكال لوندا سور هذه اون جينيرال، لان فرق الزاوي هو طول الموجه على فرق الزاوي ليكار هو اش هو طول الموجه على عرض الشق. دائما هو ليكار اونغولار تيتا هو لوندا ديفيزي بار عرض الشق. دونك بالنسبه لهذه الحاله شنو غيساوي؟ لوندا على A1، لان عرض الشق سموا لنا هما A1. الوغ اللي ممكن انني هذا نديمونطريو هو العلاقه ما بين تيتا وما بين L1. اذا عندي طونجون تيتا، شنو كيساوي طونجون تيتا؟ L sur 2 دونك بالنسبه لهاد التمرين غتكون سميتها L1. دونك طونجون هو المقابل على الوتر، دونك هي L1 sur 2 غادي نسجلو هنا إلا اختارينا باعتبار تيتا صغيرة، دونك هاد العلاقات تعقلوا عليهم مزيان وقد تحطوهم في المعطيات. طونجون تيتا إيكال سينوس تيتا إيكال تيتا تيكون متساويين، والكوسينوس تيتا كيساوي 1 موان تيتا كاري سور. دونك هاد العلاقات غنخدمو بزاف في الميكانيك، وأن الكوسينوس تيتا هو 1 موان تيتا كاري سور 2، طونجون تيتا يساوي سينوس تيتا يساوي تيتا. إلا كانت تيتا صغيرة ممكن هاد العلاقات يختلفوا. صامارش؟ مزيان. إلا افترضنا أن تيتا صغيرة جدا، يعني طونجون تيتا يساوي سينوس تيتا يساوي اش؟ يساوي تيتا، صافي دير ممكن نحيد تيتا باش نحصل طونجون تيتا باش نعوضها. تيتا تبقى تولي طونجون تيتا إيكال تيتا إيكال L 1 sur voilà, donc θ égale L1 sur D, و θ déjà égale lambda sur A. إذا ممكن ندير التساوي بين جوج ديال العلاقات وتبقى داكشي اللي بغيت. دونك L1 sur D égale lambda sur دونك اون جينيرال ممكن نقلب هاد العلاقات ديك الساعه نلقى بغيت نلقى لوندا فونكسيون ديال L1 دي A ممكن، بغيت نلقى A فونكسيون ديال L1 دي لوندا ممكن، بغيت نلقى L1 فونكسيون ديال لوندا و دي A ممكن. دونك اي وحده ممكن تبدا. دونك ضروري خصني نوصل لهادي في ديك الساعه وصل داكشي اللي كيطلب مني. سي بون يلا. دونك قال لك السؤال الاول انقل الشكل 81 مسار الاشعه الضوئيه
من الشق، دونك هو رسمناه. ثانيا اذكر الشرط الذي ينبغي ان يحقق على الشق ا لكي تحدث ظاهرة الحدود. دونك الشرط هو اش؟ أن ا ستكون أصغر من لومبر. دونك هذا هو الشرط باش توقع ظاهرة الحدود لا كونديسيون. Pour la diffraction de lumière. دونك هذا هو الشرط الذي يجب ان يتحقق لكي تحدث. ها هو ديمونستراسيون. دونك ال او تيتا فوالا ها هو تيتا ايكال ال واحد سور ديمونستراسيون ديالها هاهي. ديمونستراسيون ديال واحد ثلاثة ها هو لدينا طونجون تيتا ايكال ال واحد سور دو سور دي، يعني ال واحد سور دي باعتبار تيتا صغير جدا فإن طونجون تيتا يساوي تيتا، إذا تيتا ايكال ال واحد سور دو دي، وهذه العلاقة ما بين تيتا وما بين ال واحد سور دي. واحد السؤال بغيت نسولك معاه شوف تبان مزيان. دابا ديجا ال واحد شنو الوحدة ديالها؟ متر. صافي دير على الديمونسيون ديالها هي اش؟ هي المتر، ماشي الديمونسيون. الديمونسيون هو لا ديستونس، المسافة. صافي لتحت شنو شنو الوحدة ديالها؟ المتر. صافي دابا المتر على المتر غادي يخرج لي ان تيتا بدون وحدة. هي الوحدة ديالها هي راديان، ولكن في معادلة الأبعاد أو في الأبعاد كتعتبر راديان ماشي ديمونسيون. هي وحدة ولكن ما كتعتبرش ديمونسيون. في ديمونسيون إلا عندي واحد الزاوية بغيت ندير لها ديمونسيون ما كتكونش عندها ديمونسيون، كتكون عندي بحال كنعتبر عدد ثابت. هادشي في لي ديمونسيون، ولكن في الوحدات عندها وحدة. بحال هنا تيتا ايكال ماذا؟ ايكال لوندا على لوندا على. إذا تيتا ايكال لوندا على ا، وبالتالي لوندا بالمتر و ا بالمتر، وبالتالي تيتا إذا درنا معادلة الأبعاد غادي نلقاو بأن تيتا ما عندهاش ديمونسيون، ماشي وحدة بلوتو، ما عندهاش ديمونسيون. إذا تيتا ما كتعتبر أو الراديان ما كيتعتبرش ديمونسيون، هي مجرد وحدة تاخذ غير الزاوية فقط. صافاش؟ ثاني واحد الشكل ياك. un sur واحد en fonction des puissance moins 5 mètres. Là, on va dire. صافي ثاني واحد الشكل. يلا شنو القيم اللي لقيتو باش تلقاو لوندا؟ بلاتي بعدا قربت عليكم. شوف راه باش نقدر نحدد شي حاجه ميدانيا راه خصني ولا بدا انني نلقى هادشي اللي عندي في الاتي كونفونكسيون افاس. كنعاودها دائما خصك ضروري تلقى العلاقه ما يطلبهاش منك، ضروري تلقاها بيناتهم باش تعرف علاش تقلب بالضبط. هذه اول حاجه. ثاني حاجه خصك ترد البال ملي كتكون تحسب مثلا معامل موجه، خصك ترد البال الوحدات. صافي دونك خصك ترد دائما البال الوحدات باش ملي كتكون كتقسم ولا كتضرب تعرف اشنو كدير. سي بون مزيان. دونك خديتو غادي نشوف العلاقه ما بين تيتا وما بين واحد لا. دونك عندي هذا كيمثل لي المتغير اللي هو عندي اللي درت. عرفتي واش صورتي انت؟ لانك انت ما كتبتيش. ما كتبتيش انت؟ لا كتبت ولكن كنت انا عرفت واش كاين هنا. ما كاينش فيها 2 بويسونس 5 كذا. انا اللي رديتها بويسونس 5 ماشي غلطوا. صافي هنا دير ساهله تقسم على 2 بويسونس 5، ولكن الخطا اللي كيديرو الدراري هو تكون 10 بويسونس 5 هنا وتلقى 10 بويسونس 5 تيقول لك راه واحد راه 10 بويسونس 5، يعني غادي تكون 10 بويسونس 5 تيغلط. هذاك الشيء بالضبط تعمدت انني ندير 10 بويسونس 5. اما في التملي ما فيهاش 10 بويسونس 5 كاينين هنا كلهم مكتوبين. دونك يلا دونك عندي هنا اش واحد على ا فوا 10 بويسونس 5 متر موان زاج. غلطتي في هذيك مشات تملي بيان سور.
دونك عندي واحد على ا 10 بيسونس 5 متر موان 1 ياك وعندي هنا تيتا بالراديان. خصني اول حاجه نلقى العلاقه ما بين تيتا وما بين واحد على ا، ماشي ما بين تيتا و ا، تيتا وواحد على ا، لان الفاريابل عندي هو واحد على ا فونكسيون ديال تيتا. اذا ديجا عندي تيتا هي اش؟ واحد على ا هي لوندا على ا. ممكن نكتبها بهذا الشكل، هي لوندا على ا. دونك اذا اعتبرت ان هذه لا فونكسيون اف دو اكس وهذه هي لوندا فوا اكس. شفتوا؟ دونك فونكسيون ايكال واحد عدد لوندا فوا اكس. دونك اش كيمثل ليا لوندا في الفونكسيون اف دو اكس ايكال لوندا فوا اكس؟ هو المعامل الموجي. كيفاش كنحددوا معامل الموجي؟ كناخذ اذا كانت داله خطيه من اصل العمل المعلم كناخذ 0 0 وكناخذ واحد جوج النقاط هنا. يلا خذوا جوج النقاط، خذوا افصل، خذوا اورتو. ديما ديروا هاد الطريقه باش ما تغلطوش، كتبوا النقط باش يبان لكم اشنو كديروا. يلا غادي ناخذوا شي جوج النقاط يكونوا باينين مزيان. 0 2 ها هذاك الشيء بالضبط علاش ما صنتش لكم على المحاماه باش تغلطوا. خوا ما كايناش. خذوا راه داكشي فيه الفاصله بلاتي نبقى لكم شي نقطه. صورتو 8 صفر 4 ديك الاخرانيه كاينه بلاتي شحال باش كنزيد بعدا في التدريجه صغيره. انتبه نضرب عليكم، راه الفيزيك كينبني على لي ديتاي. 3 يعني خصكم دائما ملي كتخبط من الميتري تمشي كل تدريجه صغيره شحال كتساوي. دونك كل تدريجه صغيره شحال كتساوي. دونك بيتيت ديفيزيون غنكتب لها بيتيت ديفيزيون شحال كتساوي؟ كتمثل ليا افقيا 0.01 ياك. او هنا كتمثل ليا شحال؟ كتمثل 0.1 اش غادي بيسونس 5 متر موان. واش باينه ولا لا؟ تابع تدريجه كل تدريجه افقيه كل تدريجه راسيه تدريجه صغيره كتمثل ليا شحال؟ 0.01 راديان. لان كل تدريجه كبيره كتمثل ليا 0.1. اذا قسمت على 10 غادي يبقى هي 0.01 وكل تدريجه افقيا كتمثل ليا 0.1 ديس بيسونس 5 متر موان 1. لان كل تدريجه كبيره كتعطينا 1 فوا ديس بيسونس 5. إذا قسمت 1 ديس بيسونس 5 على 10 تعطينا 0.1. يعني هنا إذا كانت وحدة كبيرة كتساوي 1 ديس بيسونس 5 بين وحدة صغيرة كتمثل ليا 0.1. واش هادشي مفهوم ولا لا؟ مفهوم؟ مفهومش؟ دابا عندي في التدريجات عندي هنا مثلا عندي هنا 1 0.1 عندي هنا 0.2 هنا 0.3 وكل تدريجه كبيره شحال فيها من تدريجه صغيره؟ 10. اذا قسمت 0.1 10 شحال غتعطيني؟ 0.01. دونك راسيا كل تدريجه صغيره بوتيت ديفيزيون كتمثل ليا 0.01 راديان. متفقين؟ افقيا الا جيت لهنا كنلقى جوج ديال التدريجات كيمثلوا ليا جوج فوا ديس بيسونس 5. اذا هنا غتمثل ليا واحد وواحد فيها 10. اذا كل تدريجه شحال كتمثل؟ 0.1. إذا هي 0.1 فاش؟ 10 أس 5 متر موان. إذا كل تدريجة صغيرة رأسيا كتمثل 1 أو 0.01 راديان وكل تدريجة صغيرة أفقيا كتمثل ليا 0.1 ديس بيسونس 7 متر موان. متفقين؟ مزيان. ديك الساعة أي نقطة غادي تجيني إكزاكت. يلا نمشي للنقطة رجعوا للتليفون ديالكم نديرو شوية الزوم. فين هي صغيرة؟ ما جاتش ما تلقاوش. ما شحال؟ مع 0.10 أس 5. لا مع 0.2. ما تلقاوش خصك تشوف ناضي بابي ميتريكس ضروري. هذا امتحان وطني يعني لي بروب الحقيقي. الا ما عرفتيش تقرا راه عندك مشكل. واش متفقين؟ ولكن شوفوا النقاط اللي غيكونوا باينين. شوفوا معايا مزيان. شوف اش غادي نختار. انتبه شوف اش غادي نختار. غادي نختار 0.13 على 2 ديس بيسونس 5. شوفوا بداو بالافاصيل شوفوا 2 ديس بيسونس 5
تطلع مع ديريكتومون غتلقى 3 ديال التدريجات فوق 0.1. دونك هنا 2 10 بيسونس 5 غتمشي بثلاثه تدريجات 1 2 3 ملي غتمشي هنا غتلقى هي غتلقى 2 صماش. دونك واحد غتلقى 2 علاش كتلقى 2 دونك هاد النقطه هادي شحال الافصول ديالها 2 fois 10 puissance 5 والأرتوب ديالها شحال؟ 0.16 شحال باينة ولا مبايناش؟ دونك هادوك النقاط اللي خصهم شحال اللي كتكون باينة اكزاكت يعني كيتلاقى مع التقاطع ديال الأراتب مع الأفقي مع العمودي فتمشي شي نقطة فيها اللبس. يلاه شنو غادي ندير بالنسبة للوندا؟ شنو هي لوندا؟ اتفقنا أن لوندا هي اش؟ هي المعامل الموجه. Le coefficient directeur. كيفاش كيتحدد le coefficient directeur؟ هناخد دو فالور اللي هما اش؟ هما عندي هنا ندير لوندا ولكن خصني نتأكد خصني نثبت بعدا بأن لوندا هي المعامل الموجه كنلقاو العلاقة هو الأول. هاديك الساعة نخدمو بهاد الطريقة. دونك لوندا هي اش؟ كندير اش؟ الأرتوب ناقص الأرتوب يعني 0.13 ناقص 0 ديفيزي باغ الأفصول اللي هو 10 بيسونس 5 ناقص 0 اللي هو الأفصول. إذا هي شحال؟ هي 650 نانومتر ولا 650 fois 10 بيسونس موان 9 موان 9 هي واش هادشي مفهوم ولا لا؟ ماماش عرفت البال هذا راه حتى من شنو دار؟ جا هنا ياك تثبت العلاقه ما بيناش ما بين تيتا ال لا دو دي فاش مشكل؟ دونك عندي ال ان شحال كتساوي عندي دي مفهوم هادشي ولا لا؟ مزيان ممكن نخرج تيتا ولا لا؟ عندي ال ان شحال كتساوي ال ان؟ هي 4.8 سنتيمتر دي 1.6 إذا ممكن نقسم هذا لهذا ونلقى تيتا. القيمة ديال تيتا ممكن نلقاها. وإلا لقيت القيمة ديال تيتا متفقين؟ إلا لقيت القيمة ديال تيتا وجيت مزيانية سقطتها اش ممكن نلقى منها؟ القيمة ديال أ. غادي نجي نشد تيتا ونسقطها بين ديالي نلقى القيمة ديال أ. ديريكتو. واش متفقين؟ سينو راه عندي لوندا. إلا لقيت لوندا غادي نمشي نعوضها في العلاقة اللي عندنا ديجا أن هذه تيتا إيكال لوندا على أ. إلا عندي لوندا عندي تيتا ممكن نحسب أ. واش متفقين؟ مزيان. ولكن هذيك التيتا اللي لقيت انطلاقا من اش؟ انطلاقا من ال واحد، ال واحد موافق لاش؟ موافق لأ واحد. فهمتوا دابا الطريقة باش دونك شنو تيدير؟ تيحط الحاجة وتيبقى يلعب بداك شوية الذكاء اللي عنده كيبقى يلعب بدوك المعطيات باش يحاول يختبر مدى الفهم ديال الدري شنو ولا البنت شنو ممكن دير. واش متفقين؟ دونك هذه تيتا إيكال لوندا سوغ أ وهذه الطريقة الأنسب اللي خصو تحطو هي نورمالمون كتحطو بهاد الامتحانات. تيحاول يكتشف شنو فاهم الدري في الفيزيك ماشي شنو حافظ. واش متفقين؟ إذا عندي هنا تيتا إيكال لوندا سوغ أ إلا جيت هنا ممكن من هنا نلقى تيتا. وإلا لقيت تيتا مشيت للعلاقة اللي هي لوندا على أ غادي خصني واحد فيهم باش نلقى الآخر. ضروري خصني لوندا باش نلقى أ ولا أ باش نلقى لوندا. ديجا لقيت لوندا ممكن نحسب أ مباشرة. سينو غادي نجي مباشرة هنا لتيتا وغنمشي نسقطها على الميبيان ونلقى مباشرة القيمة ديال أ ونلقاها ونقول أ واحد إيكال. لأن هاد التيتا اللي قريت هنا موافقة لإل واحد وإل واحد ما يمكنش تكون هذيك القيمة إلا بالنسبة لأ واحد. صافي؟ مزيان. دونك تيتا إيكال لوندا سوغ أ. إلا درنا تيتا واحد وسمينا هذه كذلك تيتا واحد دونك هنا غادي تكون والتيتا نلقى انطلاقا من اش؟ انطلاقا من ال واحد اللي هي موافقة لعرض الشق أ واحد لأنه إلا تبدل أ كيتبدل تيتا مباشرة وكتبدل أ مباشرة. يلا دونك شحال كتساوي أ واحد؟ ممكن نطلع أ ونزل تيتا. إذا غتولي أ واحد إيكال ماذا؟ لوندا سور تيتا واحد. دونك أ واحد إيكال شحال لوندا؟ 6.5 fois 10 puissance moins 7 divisé par تيتا واحد اللي هي شحال؟ حاولوا تحسبوها لي شحال؟ دونك تيتا واحد نحسبوها هي ال واحد على 2 دي
دونك هي ال واحد شحال ال واحد 4.8 سنتيمتر خصك تحول متر fois 10 puissance moins 2 divisé par 2D اللي هي 2 fois 1,6 هذا هو اللي الفصيله باش نحاولوا نقراوها واش هاد التجربه جوج كتقول حيدنا الصفيحه واش درنا خيط اذا شنو البارامتر اللي تبدل شنو اللي بقات لوندا نفسها ديما سولت هذا السؤال دارك حيد دار ولا هادشي حيدنا الصفيحه ودرنا خيط دونك الحاجه اللي تبدلات هي الا تبدلات اش غيتبدل معاها غتبدل وتبدل شنو اخر تيتا لان الا بدلت غتبدل الزاويه وكتبدل بالتالي تبدلات الزاويه كتبدل البقعه المركزيه العرض ديالها شحال دونك عندي هنا تبدلات قلنا شونجي واحد باش دي وشنو اللي بقى ستابل ال بلوتو لوندا بقات ثابته و دي لوندا و دي ثابته متفقين ما غتغيرش شنو يتبدل تبدل واحد تبدلات مع دي وغتبدل مع تيتا وغتبدل مع ال واحد مزيان دونك اشوف بغيت نحدد انا بغيت نحدد ال ولا دي بلوتو يلاه دونك اش غنستعمل عندي تيتا ياك ولا بلوتو شنو ما تبدلش هاد لوندا ما تبدلش دي دونك عندي ال دونك عندي ال واحد سور دو دي égal lambda sur A1 ياك مزيان والعلاقه الاخرى ممكن نخرجها شنو هي L2 شنو ما تبدلش غتبقى 2 دي ايكال لوندا ما تبدلش سور دي متفقين غادي نمشي للحاجه اللي ما تبدلاتش وغادي نقارنهم بجوج شنو هي الحاجه اللي ما تبدلاتش هي لوندا اذا ممكن نخرج ليكسبرسيون ديال لوندا من هنا ومن هنا ونديرهم متساويين هذه طريقة واش مفهوم ولا لا؟ إذا عندي هنا ال واحد سور دو دي كنقلب على الحاجة اللي متشابهة ولا نقدر نخرج ليكسبرسيون ديال دو دي ونقارنو بيناتهم بجوج مفيش مشكل دونك غادي نجي لهنا شنو هي لوندا من هنا؟ هي ال واحد سور أ فوا أ واحد على دو دي وشنو هي لوندا من هنا؟ هي ال دو سور دو دي فوا دي دونك هذه كتساوي هذه دونك ال واحد فوا ا واحد على دو دي ايكال ال دو فوا دي سور دو دي صافي اذا جيت تمشي دو دي هذه دي علاش نقلب انا انا دي صغيره اذا شنو هي الدي صغيره من تما شنو غادي يبقى عندي هنا ال واحد فوا ا واحد ايكال ال دو فوا دي اذا شنو هي الدي من هنا هي ال ا فوا ا واحد مقسوم على ال دو دونك هي دي ايكال ال واحد شحال ال واحد 4.8 ممكن نخليها بالسنتيمتر على تختزن 4.8 سنتيمتر فوا ا واحد شحال ا واحد هي 4.3 fois 10 puissance moins 5 divisé par L2 اللي هي 2,5 سنتيمتر يعني سنتيمتر غادي تختزن يلا دي ايكال 8 دونك القطر ديال الخيط هي 256 fois 10 puissance moins 5 متر